تعال اعلمك شلون تمشي على لحن. ليش وعلمني بالله يا طيز العراقي، لك هي خربت من محمود كفاح. وتركز في كلامك. اوي في كلامك تقوم بينك. وبالنسبة للحن انا حبيت اقارن بين المستوى اللي بينك وبيني. وبيني زين ليش انت تمتمت؟ ترى العراقي. دي جي وكح بغداد. قصف عشوائي انا اشد عليك، يقطع نفسك يلعن حتى والديك، تحط راسك براسي وانت ماضيك اسود. مشيتي على اللحن ما اقضي بها اي ندم، واقدر اعطيك الاسباب مشيتك اني على اللحن. صح اني ماضي اسود لكن حافل بالمخاطر، مو مثلك انت فاشل نازل حتى تكسر الخاطر. يا اخي فنك فاشل مثل وجهك الخروف، راجع هالمرة هينك حط النقاط على الحروف. انت صح يمكن وحش اعترف هذا الحيوان، لو هو الوحش بس راح يقول لي انسان. انت فاشل جاهل فالح لي بس بسب الاهل. يا ديوث شنو رايك اهينك ولو قليل؟ يا عالم شوفوا اذا ادفره والله قليل. هاي يلا مبروك حرقة لحنك يا طيف. من بعد اقران الحزين رجعت العالم تجيز، رجعت اهين وربي من سنين وانا ناظر مشتهي اقط مدوس وشوية تفلوات، راد اوفي حتى كل تيم كل المهمات. سو وين اللي قام السبينه بسيطة بنيجه بينه في نيجه بولد خليجه ثقيلة حديجه لأنا خليجه مشاكل جديدة بطقه بشقه برضا بخضه بخنقه فلقه حرقه مرض. خلونا نطق جقاره بالبداية. شدني. لك اخي اعرف الفرق بيناتنا شنو، وهاي السالفة مال تحلم اردك. يعني هسه انت ايش تحس؟ يعني ناينزي مثلا؟ لك طيز من تكبر تعال خل اعلمك الرجولة شنو. وسالفة تقليد مال KLO، يا اخي انت غبي شنو؟ انتبه كلماتي وين وكلماتها وين، كورساتي وين وكورساتها وين. بس مجرد انا ماشي يعني على اللحن. بس على قولة ناينزي غاب القط لعب يا الفار. لك والله وقت خلى الجراء والزامط بالساحة. وسالفة سب الأهل ما أحكي عنه لأن كل من يعرف مقدار نفسه شنو يا طفل. يلا شباب هسه خلصنا من حرقة لحن هذا العار. خلي أشوفكم شلون يسب بنات العالم ويصيح اني واني وما أدري شنو، يعني صاير فد شي يا مقلد أرماندو. المهم راح اشوفكم هذا شلون يسب البنات. يلا خلينا نسمع سويه بعد الفاصل. شباب جبت لكم مجموعة من الصور، صورة صاحبته اللي هي نوف القديمة، قحوة بين قوسين اثنين، وهسه مصادق واحدة اسمها ساندريلا تشاد، على فكرة هم قحوة، يعني هم اثنين. زين وتفلوا ويا ماهر على سرسري وعلي من باع الدرج بس مطيزك ارجع. ها هسه ايش تحس؟ قول لي. يعني هسه قول مو اني هذا الداسب البنية، قول حتى اطلع بعد شغلات يعني ما يحتاج يعني اقول بالساحة واطلع فضايحك يا خزي. لك انت طفل والله طفل، لا وفوقها رايح نازل على دارك. المهم شغلة لخ خل اشوفكم هذا اللي نسمى كارثة شلون عود نازل على الكويت diss وبالك عنه وكورس وبارتين وما اعرف شنو يبو. خلي نسمع المستوى شوي، نرجع شوي للماضي ونسمع مستواك انت شنو. يلا شباب خلينا نسمع سوية ال diss العنيف. كل عقل الحاجة راجع لك تستنى دفع شنو كلامي اسمعي لك ولي ترى فني اجرامي تضربيه بالقنع وضمي علي راح ادوس على كل واحد غولي على سوق عصبتي. هسه انت ايش قاعد؟ انا بالنسبة لي ما دا افتهم شيء. ايش زي يقول لي انا ما دا افتهم. هسه منو سبونج بوب؟ انا لو انت. اي راح انطلق انطلق. شنو؟ لزناب شنو؟ الله يطيح حظك يا عار. يلا كافي كافي كافي، اكل خرا ونشب. هسه اكيد راح تقول مو اني هذا، وهذا واحد من الشات، وهذا المايك منين جايبه؟ ما تقول لي لاقيه بالتواليت شنو. المهم هسه خلي نجي. هسه خلينا نسمع كارث العراقي عود ثالث مرة ورابع مرة، عود يعني حارق لحن هو وما اعرف شنو على ولد شباب من الشات. المهم خل اسمعكم شلون مستواه اللي متقدم ريال MC ما شاء الله عليه. يلا خلينا نسمع شو سويه ونشوف المستويات. سلموا حرقة لحنكم وصوتكم، اسمع. يلا خلينا نسمع. والله انا اقدر احرق اللحن بس جايف مثلك. العيون بيشو معني جريح وصل عيني والجريح خلي قلبك حلو صيح. هسه هذا طبعا الولد دايما هذا كارثه. هذا جريح اللي شد. والله مستوى. ترى اللحن حلو والله، حلو اللحن. هم طبعا الاثنين مو مستوى. اي اي محمد اعطينا صوتك هندسك شويه، ايش بيك انت؟ اي طبعا كافي كافي بعد ما اعلق اني، بس كلمة أخيرة بعد لا تحاول تندق يا فاشل، وسالفتك مال الكسرة ففرها وخليها بطيزك زين. وبعدها هي ما اقدر اكمل، تعذرني يعني من تكبر شوية تعرف تهندس تمشي على اللحن مثل اوادم، تكتب كلمات عدلة، تعال اطلب تحدي مثل اوادم بالمنتدى وراح تنسحل اكيد يعني كالعادة. بس يلا اتحداك واطلعك حتى بعد ما تندق. تحياتي دي جي وكح بغداد rap-icon.net. Peace out.